دونك بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا شويه على الدوزاج. قبل ما نبداو نفترضوا supposons que vous avez une solution. نفترضوا ان واحد لا سوليوشن، واحد المحلول اللي فيه واحد ليسبيس شيميك x و لا كونسونطراسيون ديال هاد ليسبيس شيميك انكوني ما معروفاش. نقولوا سي بريم ديالتو يعني لا كونسونطراسيون ديالتو ما معروفاش، ولكن الفوليوم معروف. داكشي اللي عندنا في هاد البيشار معروف اللي هو في بريم. دونك السؤال كيفاش ممكن نعرفوا لا كونسونطراسيون ديال واحد ليسبيس شيميك في واحد لا سوليوشن؟ الجواب هو لو دوزاج. دونك لو دوزاج، شنو هو لو دوزاج؟ تسمى كذلك تيتراج est une technique qui consiste à déterminer la concentration d'une espèce chimique dans une solution dite solution titrée. Donc le dosage, c'est une technique. Il y a une technique qui permet de savoir la concentration d'une espèce chimique qui est dans la solution, et la solution est une solution titrée. Solution titrée. Ça fait? Donc, qu'est-ce? En faisant réagir cette solution avec une solution de concentration connue, dite solution titrante. Donc, كيفاش نقدروا نعرفوا la concentration ديال هاد l'espèce هذا chimique X؟ تنديروا واحد التفاعل بينه وبين واحد لا سوليوشن اخرى اللي تتسمى solution titrante. La concentration de la solution titrante معروفة، c'est كتكون معروفة. Donc هاد la solution titrante كيكون فيها واحد l'espèce chimique Y par exemple، يقدر يكون des ions، un espèce chimique. Donc هاد l'espèce chimique Y كتفاعل لنا مع l'espèce chimique X. صافي مزيان. دونك كاين واحد الشرط ضروري يتحقق في هذا التفاعل ولا هاد لا رياكسيون ديال الدوزاج باش تكون هادشي صحيحه. كاين شروط خاصها تكون متحققه اللي هي هذه. دونك لي كونديسيون كو لا رياكسيون دو دوزاج دو فيريفيي هما هادو لي 3. دونك هاد لا رياكسيون اونتر Y et X اونتر لا سوليوشن تيترونت et لا سوليوشن تيتري خاصها تكون رابيد، سريعه. اش كيعني سريعه؟ لا رياكسيون ديال الدوزاج خاصها تكون تتسالي بسرعه. Donc, il atteint l'état final à une courte durée. Deuxième condition, خاصها تكون هاد لا رياكسيون هادي توتال. اش كيعني توتال؟ يعني التفاعل بين لا سوليوشن تيترونت و تيتري في الاخر فاش كيوقف التفاعل خاص واحد من لي رياكتيف يكون سالا. دونك توتال ça veut dire que l'un des réactifs à la fin de la réaction est totalement consommé، ما بقى فيه والو. اخر وحده هي unique. خاص هاد لا رياكسيون هادي تكون unique. unique ça veut dire quoi؟ فهاد لا رياكسيون هادي كاين عندنا une seule réaction هي unique. كاين عندنا x كتفاعل مع y فقط، مكاينش شي رياكسيون اخرى. صافي مزيان. Donc pour réaliser une réaction de dosage, vous aurez besoin de quelques instruments. غيخصكم بعض المعدات باش تصايبوا هاد التفاعل ديال المعايره. Donc كيخصكم une burette graduée. La burette graduée كيكون فيها la solution titrante. Le bécher contient la solution titrée. Un agitateur magnétique محرك مغناطيسي. Donc هاد l'agitateur magnétique كيخلط لينا هاد la solution اللي كاينه في البيشار à l'aide d'un barreau aimanté. هاد le barreau aimanté il tourne lorsqu'on fonctionne l'agitateur magnétique. كيدور فاش كنخدموا هاد لاجيتاتور مانيتيك اللي كيدير واحد المجال مغناطيسي كيحرك لينا هذاك البارو ايمونتي باش يتخلط لينا هاد لا سوليوشن هادي. دونك اشنو كيطرا فعليا في هاد لا رياكسيون ديال الدوزاج؟ باش نفهموا اش كيطرا غنبسطوا الامور ونعتبروا بانه لا رياكسيون اللي كطرا في هاد الحاله هادي مثلا نفترضوا هنا ان لا رياكسيون اللي كاينه هي X réagit avec Y pour produire un espèce chimique Z. مثلا Y و X كيتفاعلوا باش يعطونا ان Z. دونك في البداية
دونك في ليطا انيسيال الا حلينا لو روبيني ديال لا بروت غرادوي اش كيطرا. دونك واحد ايكغيك غينزل لينا في لو بيشار. دونك هاد ايكغيك هذا غادي ينزل لينا في لو بيشار. دونك عندنا ايكغيك غينزل في لو بيشار، غيلقى اكس اش غيطرا بيناتهم، اكس كيتفاعل مع ايكغيك كيتحولوا لزد. دونك هاد جوج هادو ils vont réagir pour produire l'espèce chimique Z. هنا لا رياكسيون s'arrête، التفاعل كيتوقف. علاش؟ حيتاش مبقاش عندنا y هنا في لا سوليسيون. دونك هنا في هاد الحاله هادي شكون هو لو رياكتيف ليميتون اللي كيحبس التفاعل هنا؟ هو y، يعني لا سوليسيون تي 30. دونك لو رياكتيف ليميتون شكون هو؟ اي لا سوليسيون تي 30 entre parenthèses، يعني كنقصد هنا لو رياكتيف تي 30 y. دونك الا كملنا التفاعل، دونك نفتحو مزال الروبيني، اش كيطرا؟ y غيهبط على x. اش غيطرا؟ واحد y غيتفاعل مع واحد x اش غيتحول لينا هنا يعطينا z. نكملو، واحد y غادي يهبط هنا غيتفاعل مع x غيتحولوا لz. كنوصلوا لواحد المرحله ما كيبقاش عندنا فيها x و y. دونك x و y ils sont totalement consommés، ما بقى فيهم والو. هاد ليطا هادي اللي كيكونوا سالاو بجوجهم كتسمى ليطا ديكيفالونس. دونك هاد ليطا هادي تتسمى ليطا ديكيفالونس. دونك هنا شنو عندنا؟ كان عندنا avant l'équivalence لو رياكتيف ليميتون هو شكون؟ هو لو رياكتيف تي 30 y. مي هنا في ليطا ديكيفالونس علاش وقف التفاعل هنا؟ حيتاش سالوه بجوج. دونك لي دو رياكتيف، دونك لي رياكتيف هنا sont totalement consommés. يعني ما بقى فيهم والو صافي. ابري ليكيفالونس من بعد الا جاب الله كملنا لا رياكسيون اش كيطرا؟ كتحل لو روبيني y كيهبط لينا هنا في لو بيشار. دونك اش كيولي عندنا هنا؟ كيولي عندنا y استمرينا غيبقى عمر لينا هنا ب y. دونك ولكن لا رياكسيون ما كايناش، التفاعل ما كاينش. علاش؟ حيتاش ما عندناش لي زيكس هنا، ما كاينش لي زيكس باش يتفاعلوا مع لي زيكريت. دونك هنا لو رياكتيف ليميتون ابري ليكيفالونس هو شكون؟ هو x. ما بقاش x، داكشي علاش التفاعل وقف. دونك هنا ابري l'équivalence شكون هو لو رياكتيف ليميتون؟ لو رياكتيف ليميتون هو شكون؟ اي لا سوليسيون titrée entre parenthèses، يعني كنقصدو هنا x لو رياكتيف تي 30. مزيان. دونك هادشي اللي خصنا نعرفو مزيان هنا، انه كاينين 3 زيطا. كاين افون ليكيفالونس، قبل ما يكون ليكيفالونس شكون اللي كيكون لو رياكتيف ليميتون؟ هو لا سوليسيون تي 30. مي في ليكيفالونس x ou y ils sont totalement consommés. Ça veut dire que هنا le mélange كنقولوا عليه stoichiométrique. هنا après l'équivalence x سالا تزيدو غير y، دونك ما كاينش تفاعل حيتاش ما عندناش x. دونك لو رياكتيف ليميتون هو لا سوليسيون titrée. C'est bien. Donc je passe. مزيان. دونك شفنا لو دوزاج، شفنا كيفاش كيتم، ولكن مازال ما جاوبنا على السؤال كيفاش هاد لو دوزاج هذا كنقدروا به نعرفوا لا كونسونطراسيون ديال واحد ليسبيس شيميك x اللي كاينه في واحد لا سوليسيون. دونك كيفاش؟ دونك مزيان، باش تسهل علينا المأموريه غادي نخدموا ونعمموا اكثر. يعني غناخذوا مثلا عندنا المعادله ديال التفاعل اللي كتكون هي هذه a x
بلس بي إكغيك مثلا كتعطينا لو برودوي اللي هو زد سي زد. دونك هنا زدنا لي كوفيسيون ستوكيومتريك في ليكواسيون ديال لا رياكسيون، معاملات التناسبية A و B و C. دونك إلا جينا درنا طابلو دافونسمون، طابلو دافونسمون اش تنديرو فيه؟ دونك طابلو دافونسمون هنا عندنا فيه ليكواسيون صافي. دونك هنا غنديرو كو دو زيتا لي غنديرو في لو طابلو. دونك هنا ليتا، هنا عندنا لافونسمون، لافونسمون في ليتا انيسيال. هنا ليتا ديكيفالونس كتعني ديك ليتا اللي كاينه في الوسط فاش كيكونوا لي رياكتيف سون توتالمون كونسومي، ايكيفالونس. دونك هنا في ليتا دافونس لافونسمون، ليتا انيسيال في لافونسمون كيساوي زيرو. ليتا ديكيفالونس l'avancement il prend de la valeur x équivalent. دونك نجيو نعمرو لو طابلو. لو طابلو اش كنديرو فيه؟ كنديرو فيه لي كونتيتي دو ماتيير، لي كونتيتي دو ماتيير اون مول، لي كونتيتي دو ماتيير بالمول. هنا في ليتا انيسيال مزيان. دونك دابا نعمرو لو طابلو ديالنا. اشنو عندنا؟ اكس اللي استعملناها في الاول لا كونسونطراسيون ديالتو سي هي كنقلبو عليها، والفوليوم اللي عندنا هنا الحجم اللي عندنا هنا هو في بريم. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ها هي سي بريم في بريم à l'état initial. Pour y دونك لا كونسونطراسيون هي سي، واللي كيهمني انا شنو هو الفوليوم اللي استعملناه في هاد لا سوليسيون. هذا لو فوليوم اللي استعملناه هو داك لو فوليوم اللي زدناه حتى وصلنا لليطا ديكيليبر، يعني في ايكيليبر. غنشوفو من بعد كيفاش كنحددو هاد لو فوليوم هذا اكسبيريمونطالمون، كيفاش كنعرف براسي بانني وصلت لليطا ديكيليبر باش نحبس، باش ديك الساعه نمشي نشوف الفرق، نشوف شحال زدنا. كناخد لو فوليوم انيسيال كنشوف فين وقفت فاش وصلنا لليطا ديكيفالونس، ديك الساعه كنشوف الفرق ديال الحجم، وهذا الفرق ديال الحجم هو لو فوليوم في ايكيفالونس. دونك هذاك الحجم اللي كيهمني انا اللي زدتو باش وصلنا لمرحله ليكيفالونس. دونك الا كانت لا كونسونطراسيون هي سي معروفه والفوليوم اللي استعملناه هو في اكليبر، يعني داكشي اللي كان عندي في الاول هو سي في اكليبر. لي برودوي في الاول، لي برودوي ما كيكونوش عندنا في الاول، دونك زيرو. هنا اليتا ديكيفالونس سي بريم في بريم موان اش لو كوفيسيون ستوكيومتريك اللي هو ا فوا اكس ايكيفالون. هنا اشنو عندنا سي في ايكيفالونس موان بي اكس ايكيفالونس. هنا عندنا سي فوا اكس ايكيفالونس. مزيان حتى لهنا مزيان. دونك غير عمرنا الطابلو. دابا اليتا ديكيفالونس، دونك ا ليكيفالونس اشنو قلنا لي رياكتيف متفاعلات كنهضروا على اكس اي y sont totalement consommés. Sont totalement consommés. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la quantité de matière à l'état d'équilibre ديال x راه تتساوي 0 et la quantité de matière à l'état d'équivalence ديال y حتى هي كتساوي 0. دونك هادو في الطابلو فين هما؟ pour x à l'état d'équivalence هذه هي la quantité de matière ديالها، دونك هذه خصها تساوي لنا 0، دونك كتساوي 0. وهذه ديال y دونك la quantité de matière à l'état d'équivalence ديال y كتساوي 0 حتى هي. دونك c fois v équivalence moins b x équivalence هادشي حتى هو كيساوي 0. دونك من هادي كنخرجو x équivalent كيساوي اش؟ كيساوي c بريم v بريم على a، وهادي x équilibre اولا équivalence كتساوي اش؟ c في équivalence على b. دونك x équivalent كتساوي x équivalent، دونك هادي كتساوي هادي. دونك من هنا هادشي كامل واش كنخرجو بان c بريم في بريم على a كتساوي c فوا v équilibre على b. دونك هاد العلاقه هادي
هي اللي مهمه بزاف وكتمكننا باش نعرفوا لا كونسونطراسيون سي بريم ديال هذا المحلول هذا اللي كنقلبوا عليه. دونك هاد سي بريم نقدروا نعرفوها انطلاقا من هاد العلاقه هادي كتسمى relation d'équivalence. مهمه هادي. دونك في بريم عندي لو فوليوم ديال هاد لا سوليسيون، عندي لو كوفيسيون ستوكيوميتريك عندي في المعادله، سي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون تي 30 كاينه عندي، في ايكيليبر كنحددوها تجريبيا نوريكم كيفاش كنحددوها من بعد، و بي لو كوفيسيون ستوكيوميتريك حتى هو عندي. دونك لو الا بغينا نحسبو سي بريم ساهله، خصنا غير نعرفو هاد لو فوليوم ديال لا سوليسيون تي 30 اللي زدناها باش وصلنا ليتا ديكيليبر. دونك كيفاش كنعرفو هاد لو فوليوم هذا اكسبيريمونطالمون؟ مزيان، دابا اكسبيريمونطالمون كيفاش نقدروا نعرفو لو فوليوم اللي زدناه باش وصلنا ليتا ديكيفالونس؟ يعني بتعبير اخر كيفاش ممكن نعرف تجريبيا بانني وصلت ليتا ديكيفالونس باش نحبس لو روبيني؟ صافي. هنا كاين ثلاثه ديال الطرق. الطريقه الاولى، في بعض المرات كنستعملوا دي سوليوشن عندهم واحد لو كولور سبيسيال ديالهم خاص بهم. مثلا نفترضوا ان لا سوليوشن اللي بغينا ندرسوها ونحسبوا لا كونسونطراسيون ديالها فيها ليزيون ديال سي دو بلس، كنقلبوا على لا كونسونطراسيون ديال هاد ليزيون هاد هما اكس في هاد الحاله هادي. هاد ليزيون سي دو بلس الا كانت في المحلول كيكون مزرق، يعني لا سوليوشن كتكون زرقاء بلو. دونك مع الدوزاج الا حفتها من الروبيني اش كيطرا؟ دونك تيهبط لينا لا سوليوشن تي 30 تدفع لينا مع سي دو بلس، سي دو بلس مع المده اش كيطرا ليها كتنقص. دونك واحد الوقيته هاد سي دو بلس غيساليو في لا سوليوشن، ماشي يبقى هذيك الوقيته هي ليتا ديكيفالونس. دونك الا سالا سي دو بلس واش المحلول غيبقى مازال زرق؟ بطبيعه الحال لا، مشاو سي دو بلس يعني لا كولور ديال لا سوليوشن شونج. هنا غير كيتبدل لي لا سوليوشن اللون ديال لا سوليوشن كنحبس الروبيني كنعرف بانني وصلت ليتا ديكيفالونس، وبالتالي كنمشي كنشوف الفرق اللي زدناه ديال الحجم. هذاك الحجم اللي زدناه هو في ايكيليبر. لا ميثود الاولى هي هذه. الا كان عندنا l'un des réactifs de la réaction est coloré, donc H. باش كنعرفوا l'état d'équivalence le changement ديال de couleur. هذه الطريقه الاولى. مزيان. الطريقه الثانيه الا ما كانوش عندهم الوان اش كنديروا؟ دونك الا ما كانش عندهم الوان حنا كنزيدوا هنا في لا سوليسيون تيتري كنزيدوا واحد لانديكاتور كولوري، كاشف ملون. هذاك الكاشف الملون فاش كتوصل ليتا ديكيفالونس كتبدل اللون ديال لا سوليسيون، غير كيتبدل اللون ديال لا سوليسيون كنعرفوا باننا وصلنا ليتا ديكيفالونس كنحبس تمشي تنشوف الفرق ديال الحجم كما قبيله. دونك الا كانوا لي رياكتيف سون انكولوري اش كنديروا؟ تنزيدوا ان انديكاتور كولوري. دونك كنزيدوا كاشف ملون. صافي. هي الثالثه والاخيره كنستعملوا لا ميثود ديال الميزور ديال لا كونديكتونس. دونك هنا كنستعملوا ديك لا سيلول اللي شفناها ديجا، لا سيلول وواحد لو كونديكتومتر. كونديكتومتر اش كيدير؟ كيقيس لينا لا كونديكتونس جي. دونك حنا شنو كنديرو؟ دونك لا ميثود الثالثه والاخيره باغ ميزور de la conductance. Donc la conductance G.
دونك اش كنديرو؟ دونك تنستعملو الجهاز ديال لا كونديكتوميتر، تنقيسو لا كونديكتونس ديال لا سوليسيون durant لا رياكسيون، اثناء التفاعل، وترسمو واحد لا كورب. دونك هاد لا كورب هادي اش كيكون فيها لا كونديكتونس جي اون فونكسيون ديال لو فوليوم اجوتي، لو فوليوم ديال تيترون اجوتي. دونك اش كيطرى لينا؟ كنبقى نحسبو على دونك في الاول لا كونديكتونس كتكون كبيره، باش تنزيدو لا سوليسيون تيترون هنا تيولي عندنا واحد لا رياكسيون هنا في لو ميليو ديال لا سوليسيون تيتري. اش تيطرى؟ لي زيون هنا كينقصوا لي زيون، دونك لا كونديكتونس في الاول كتكون طالعه. دونك غنبقى نزيدو شويه ونقيسو لا كونديكتونس غنلقاوها بحال هكا، نزيدو لو فوليوم نعبرو لا كونديكتونس غنلقاوها كتنزل هكا، من بعد تنزيدو لو فوليوم. اش تيطرى؟ واحد الوقيته كيبان لينا بان لا كونديكتونس غاديه كتزاد، كل ما زدنا لو فوليوم ديال هاد لا سوليسيون لا كونديكتونس كتزاد. دونك ليطا ديكيفالونس هي لانترسيكسيون ديال لي دومي دروات، التقاطع ديال هاد النصف هاد انصاف القطاع. هنا هادي هي ليطا ديكيفالونس، وتندير الاسقاط هنا نقدر نخرج هنا لو فوليوم اجوتي على ليطا ديكيفالونس. فوالا مي بيان نقدروا نخرجوا من هاد الطريقه هادي. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. اللي عنده شي سؤال راه ممكن يسولني. يلا شكرا عليكم، السلام عليكم.